Bonjour, j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كنقترح لكم واحد لاكتيفيتي دو برودكسيون كريت ان شاء الله خاصه باش نفكوا العقده ديال لا برودكسيون كريت. حنا كنعرفوا بان لا برودكسيون كريت هي العقده ديال اغلب التلاميذ. كاين واحد الفئه من التلاميذ كثيره كيكونوا ممتازين في لا كومبريونسيون لا لونغ، ولكن لا برودكسيون كريت ما كيتوفقوش فيها. وكاين حتى الناس من بعد مثلا كياخذوا البكالوريا ما كيتوفقوش في لي كونكور، لان لي كونكور كما تعرفوا كاملين ديال خصوص القطاع العام كيكون عندنا واحد امتحان خاص في لا ريداكسيون او الكتابه، سواء في القضاء او في الكونكور ديال الشرطه ايتترا. دونك اليوم ان شاء الله نعطيكم واحد المنهجيه كنتمنى ان يعني تساعدكم في حياتكم كامله، ولكن بشرط انكم تحاولوا ما امكن تتبعوا الفيديو من الاول للاخير وحاولوا تبارطاجيو، واللي عنده شي تساؤل او اشكال يخليه في كومونتير. يلا بسم الله نبداو. دونك عندنا اولا البلان اللي نستعملو اليوم كيتسمى لو بلان دياليكتيك. شنو هو لو بلان دياليكتيك؟ تيكون عندي سوجي كيكون فيه لارغومونطاسيون، يعني نعطي الراي ديالي بحال هاد السوجي: كو بونسيفو دو لا بين دو مور؟ ماذا تظن في خصوص او ما رايك فيما يخص عقوبه الاعدام؟ كو بونسيفو دو لا بين دو مور. شنو هو لو بلان دياليكتيك؟ كنحاول نعطي الراي ديال المؤيدين او المعارضين، ولكن قبل ما نعطي الراي ديال المؤيدين والمعارضين في خصوص واحد الموضوع ما نساوش ان لا برودكسيون كريت كتكون ثلاثه اجزاء، 3 بارتي. عندي لانترودكسيون كنسميوها بالعربيه المقدمه، لو ديفلوبمون كنسميوها العرض بالعربيه، ولا كونكلوزيون كنسميوها الخاتمه. ما بين كل وحده منهم كل فقره كنخلي واحد جوج الاسطور كنقفز جوج الاسطور. دونك بالنسبه للانترودكسيون المقدمه كيكون فيها ثلاثه ديال المراحل. ايدي جينيرال كنبدا بفكره عامه، اي موضوع كنحاول نتكلم بالعموم قبل ما ندخل في الموضوع. مثلا موضوع لا بين دو مور، لاحظوا كيفاش غنتكلم. مثلا دو نو جور لو تيم دو لا بين دو مور، يعني في يومنا هذا دو نو جور لو تيم موضوع لا بين دو مور. هاد لا بين دو مور يمكن لي نغيرها، اي موضوع عندي في الامتحان يمكن لي نغيرها. مثلا عندي الموضوع على الانتحار، دو نو جور لو تيم دو سويسيد اللي هو الانتحار. مثلا عندي في الامتحان الموضوع ديال مثلا حوادث السير، دو نو جور لو تيم دي زاكسيدون دو سيركولاسيون. دونك هذه يمكن لكم تحفظوها تستعملوا في اي موضوع يكون فيه الرأي. كنغير غير هاد العباره لا بين دو مور نغيرها بعباره اخرى حسب السوجي. تري ديباتو يعني مناقش كثيرا، تري ديباتو. بوزي لو بروبليم، من بعد هذه المرحله بوزي البروبليم كنطرح المشكل. شنو هو المشكل؟ نطرح السوجي. مثلا عندنا سيت بين ايتال افيكاس، يعني هذه العقوبه هل هي فعاله؟ كنحاولوا نخلقوا واحد المشكل انطلاقا من السوجي، او بلوتو انومين، او انها بالاحرى غير انسانيه. انونسي لو بلان. شنو انونسي لو بلان؟ كنستعمل واحد لا فراز اللي هي من خلالها كنقول شنو داكشي اللي غادي نعمل في لو ديفلوبمون، داكشي اللي غنقوم به في الديفلوبمون. سو سوجي بارطاج لي جون، هذا الموضوع كيقسم الناس اونتر بارتيزون بين مؤيدين اي اوبوزون ومعارضين. دونك هاي لانترودكسيون. لا لاحظتوا في يوم الامتحان ما غاديش نكتب بهذا الشكل ايدي جينيرال دو بوين، نو، غنجمع فقره باستثناء هادو اللي مسطر عليهم. ايدي جينيرال بوزي بروبليم سو بلان عطاني هذا الشكل. دون لو جور لو تيم de la peine de mort est très débattue. Cette peine est-elle efficace ou plutôt inhumaine? Ce sujet partage les gens entre partisans opposants. مثلا عندي الموضوع في الامتحان على مثلا على الهجرة السرية. Dans le jour le thème de l'immigration clandestine est très débattu. ونكمل وندير شي تحويلات بسيطة بطريقة. دونك بالنسبة للديفلوبمون نحاول نعطي الرأي ديال المؤيدين كما قلت هنا في انونسي بلان معارضين. Les partisans pensent que la peine de mort. المؤيدون يعتقدون أن عقوبة الإعدام افيكاس يعني فعاله. دونك كنستعمل واحد ادوات الربط. نعطيكم ادوات بسيطه تحفظوا. عندنا دابور، اونسويت، اونفان. شنو هي دابور؟ اولا، اونسويت ثم، اونفان، وفي الختام. دونك لي بارتيزون بونس كو لا بين دو مور افيكاس. دابور اولا elle sauve la vie des innocents. اولا تنقذ حياه الابرياء، لا بين دو مور. داكور. ensuite elle fait peur aux criminels. ثم تخيف المجرمين، fait peur aux criminels، تخيف المجرمين. enfin il réduit، وفي الأخير تخفض لو طو يعني النسبة دو كريميناليتي، نسبة الجريمة كريميناليتي. دونك لي زوبوزون دائما في إطار الديفلوبمون. المعارضون فوا لو كونترير، يرون العكس، هذا فيرب دوبينيون. فوا لو كونترير دون بار يعني من ناحية، دوطخ بار من ناحية أخرى، هذه كتدخلنا جوج الأفكار. دون بار il pense que qu'elle est une peine barbare، من ناحية يعتقدون أنها يعني عقوبة همجية، بين باربار، قطع الرأس وسفك الدماء. دوطخ بار il ne donne pas، من ناحية أخرى il ne donne pas aux criminels، ما كتعطيش للمجرمين l'occasion يعني الفرصة de corriger leur comportement، أنهم يصحوا سلوكهم.
Alors, pardon, ne donne pas aux criminels l'occasion de corriger leur comportement. En plus, كتعني بالإضافة إلى حاولوا تستعملوا هذه العبارة في production kit. En plus يعني بالإضافة إلى ذلك il ne permet pas le retour لا تسمح بالرجوع en arrière إلى الوراء en cas d'erreur judiciaire في حالات الخطأ القضائي en cas d'erreur judiciaire et laisse des orphelins laisse يعني تترك des orphelins الأيتام كتخلي لينا الأيتام فاش كنعدموا المجرم. الوغ كونكلوزيون الخاتمه هي المرحله اللي يمكن نعطي فيها راي لان في الديفلوبمون عطيت راي المؤيدين والمعارضين نحاول داك الراي نوفق ما بين المؤيدين والمعارضين نعطيكم واحد العباره تستعملوها في اي كونكلوزيون كيف ما كان الموضوع بور كونكلور كتعني ختاما جو فوا كو يعني ارى ان كنعبر على رايي لا بين دو مور يعني عقوبه الاعدام est capable de réduire قادره على ان تخفض لو طو دو كريميناليتي نسبه الجريمه. Mais certains criminels, ولكن certains criminels بعض المجرمين on peut les rééduquer يمكننا نعود لهم التربية rééduquer au lieu de les tuer فعود أن نقتلهم. دونك تنتمنى أنكم استفدتوا من هذا البرودكسيون كريت. اللي باقي عنده شي صعوبات خليو لي كومونتير باش نتفاعل معكم وتنتمنى أنكم تبارطاجيو الفيديو وديروا ابوني باش تشجعوني نستمر في القناة ونرى الإشارة والمساعدة ديالكم بإذن الله. Au revoir الحلقة القادمة إن شاء الله. Merci.